ربنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير المحيي المميت الحي القيوم الواجد.
اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. توكلت على الله الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يدق صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكم به تكبيرا. أيّ ألم السلام
الله.